اسمع القصة دي كده بس الأول تصلي على النبي. بيقولك في يوم زوجة اتخانقت مع جوزها بسبب ظروف المعيشة، فقررت بقى لما الكل ينام تسيب البيت وتمشي. وفعلا أول ما زوجها نام وولادها ناموا خدت بعضها ومشت. ولما كانت ماشية كده كانت بتتسلل جنب الجدران بتاعة الجيران وبتاعة البيوت. فأول بيت وهي بتتسلل جنبه كده سمعت واحدة بتدعي لابنها وبتقول: يا رب يا رب اشفي لي ابني عشان ينزل ويلعب كده في وسط العيال. المهم كملت ماشي سمعت جارتها التانية بتدعي وبتقول: يا رب يا رب ارزقني بعيل ينور لي حياتي. كملت المشي وسمعت واحدة تانية بتبكي بنت صغيرة وبتقول: يا رب يا رب انا امي وحشتني قوي، الله يرحمها، لو كانت معايا كانت حياتي بقت حاجة تانية. وسمعت واحدة رابعة بتدعي لجوزها ان ربنا يهديه وان ظروفه تتحسن. سمعت مشاكل بيوت كتير جدا وغيرها وغيرها. ولما سمعت كل الكلام ده قررت ان هي ترجع للبيت تاني، قررت ان هي ترجع لبيتها ورفعت ايدها وحمدت ربنا على نعمة البيت ونعمة الأسرة ونعمة الأولاد، وحمدت ربنا على حالها. ففي ناس كتير تقابلهم كده مبتسمين وسعداء، مش معنى كده ان ظروفهم كويسة، كل واحد فيه اللي مكفيه وكل واحد ملياه الهموم. فاوعى تبص لغيرك ولا تقارن حياتك وعيشتك بعيشة غيرك، فاحمدوا دايما ربنا على حالكم وحط في دماغك ان عيشتك اللي مش عاجباك غيرك يتمنى ربعها. الحمد لله حمدا طيبا مباركا.